السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المتابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد محيط ومساحة المثلث القائم. معنا هنا في مثلث قائم الزاوية، وموجود ضلع القائمة هنا. ضلع الارتفاع بتاعنا هنا 53 سنتيمتر، وعندك هنا الضلعين التانيين غير معلوم أطولهم. ضلع القائمة والوتر غير معلوم أطولهم. طب إيه المطلوب؟ المطلوب إيجاد المحيط وإيجاد المساحة. وعشان أوجد المحيط لابد ليا إن يكون التلات أضلاع معلومين، يعني الضلع ده يكون موجود والضلع التاني ده موجود، وأجمعهم وأجيب المحيط. طب والمساحة؟ لابد إن يكون معايا القاعدة دي عشان أقدر مساحة المثلث نص القاعدة في الارتفاع. طبعا هنا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. ورجاء إعطاء اللايك ومشاركة الفيديو لتعم الفائدة على الجميع. نبدأ الفكرة والطريقة. طبعا مثلث هنا اسمه A B C، مثلث قائم الزاوية في A. عندنا هنا الضلع ده طبعا هنرمز له هنا ب A المطلوب إيجاده، والضلع هنا B ده معلوم أصلا، والضلع اللي هنا C اللي هو الوتر ده برضو المفروض إن احنا هنبتدي إن احنا نوجدهم. طيب بما إنه هو مثلث قائم الزاوية، يبقى إذا أستعين بنظرية فيثاغورس اللي كانت بتقول لي إن ال A تربيع زائد ال B تربيع بتساوي ال C تربيع. طيب ال A تربيع غير معلومة، فبالتالي هنبتدي نكتبها اهي A تربيع زائد ال B تربيع اللي هو ال 53 تربيع بتساوي ال C تربيع. فبالتالي هنا ال A تربيع زائد ال 53 تربيع. طبعا اللي عايز يعرف الطريقة على طول مباشرة بنقدر نحسبها في مجلد بقوائم تشغيل اسمه مهارات الرياضيات. هنا الناتج بتاعه مباشرة هيكون هنا 2809، ده بيساوي السي تربيع. طيب هنا هنقرب السي هنا ممكن، فبالتالي هيكون معاك اللي خلاه في البداية السي تربيع ناقص الاي تربيع. دي بتساوي كام؟ بيساوي العدد ده. فاهمني في الخطوة دي؟ واحد يقول لي طب عملت كده ليه؟ عشان احصل على الفرق بين مربعين. فرق بين مربعين. انت عندك هنا ان ال A تربيع ناقص ال B تربيع دي بتساوي ايه؟ بتساوي A ناقص ال B مضروبة في ال A زائد ال B. فرق بين ايه؟ مربعين. وطبعا هنا هيكون ده الاصغر وده الاكبر، عشان يحقق شرط ايه؟ ان العدد طبعا بيكون عدد ايه؟ موجب. عدد ايه؟ اعداد موجبه. الاعداد السالبه بتستبعد تماما لان دي اطوال، قياس اطوال. فبالتالي هنا هيكون معايا ان السي ناقص الايه، سي ناقص الايه مضروبه في السي زائد الايه، طبعا دي الاكبر من هنا، بيساوي كام؟ بيساوي 2809. وطبعا اللي هيحقق لي الشرط اللي موجود معايا هنا اللي تنتمي بزد الزد موجب، بالتالي ان هنا العدد 53 في 53 لا يحقق، يبقى اصبح معاك مفيش غير الاحتمال الاخر اللي هو الواحد مضروب في كام؟ الواحد مضروب في 2009. 2800. 2000 اللي هو العدد ده 2809. فبالتالي عندك ان السي ناقص الايه، احنا اتفقنا ان هو ده هيمثل القيمة الصغيرة، دي يبقى هيمثل الواحد. وعندك السي زائد الايه هيمثل لك العدد الكبير اللي هو 2809. طب ما تيجي ان احنا نعمل عملية جمع هنا. فبالتالي لما تجمع دول بالسلامة الايه هنا بالسلامة هيكون معاك 2 سي بيساوي معانا، نجمع هنا يبقى العدد كام؟ 2810. جميل. فبالتالي انت تقدر تجيب قيمة السي، تقسم هنا على السي، تقسم على الاتنين معامل السي اللي موجود، فتختصر هنا. يبقى اذا معاك قيمة السي اول عدد ابتدينا نحصل عليه اللي هو وتر المثلث، هيكون لما نقسم العدد ده نجيب نصفه، فبالتالي 1400 وكام وخمسة. يعني اذا قدرت اجيب قيمة السي 1405 اللي هو هنا، يبقى ده 1400 وايه وخمسة.
هبتدي اعوض في المعادلة اللي كانت هنا معايا ان السي زائد الاي بتساوي 2809. هذه المعادلة دي، فبالتالي اعوض عن قيمة ايه السي هنا بكام؟ ب1405 زائد الاي هنا بتساوي، لان انا المفروض ببحث عن قيمة الاي، بتساوي 2809. طب ما تيجي ان احنا ننقص هنا 1405 من الطرفين، ناقص 1405 دول هنا بالسلامة. اصبح قيمة ال A هنا بتساوي كام؟ هتطرح العددين دول من بعض هتساوي 1400 وكام؟ 404. يعني قيمة ال A هتكون ب1404. فأصبح معاك التلات أضلاع متواجدين للمثلث، فبالتالي أقدر أحسب مين هنا؟ المحيط. فلما بحسب المحيط هيكون هنوجده إزاي؟ إن إحنا بنجمع الأطوال الثلاثة الموجودة. الموجود معايا كان الضلع ده موجود من البداية 53، زائد الضلع التاني اللي أنا جبته هنا 1404، زائد الضلع الثالث اللي هو وتر المثلث 1405. فبالتالي ان احنا لما نجمعهم هيطلع معايا الناتج 2862 هنا سنتي ايه؟ متر، او على حسب الوحدة المتواجدة في المسألة. طيب انا عايز احسب ايه بعد كده؟ عايز احسب المساحة. مساحة المثلث بتساوي ايه؟ مساحة المثلث بتساوي نصف القاعدة في الارتفاع. طب انا عندي هنا يبقى مساحة المثلث بتساوي النصف كما هو النصف متواجد معايا في القاعدة اللي هي عندي كام؟ 1404 في الارتفاع اللي هو موجود من البداية اللي هو هنا قيمته 53. يبقى إذن هنا A اللي هي المساحة، مساحة المثلث. هنا طبعا بنختصر دي على الاتنين، هنا يكون الناتج 1، وهنا على الاتنين يعني توجد نصف العدد ده، نصف ال14 هنا 7 والصفر بينزل، ونصف ال4 بيكون معاك 2. فبالتالي هنا هتضرب ال702 هتضربها في كام؟ في 53. فهيصبح معاك الناتج هنا لما نيجي نضربها مباشرة هيكون معاك ثلاثة أو كام؟ 37,206 وحدة مربعة أو سنتيمتر إيه؟ سنتيمتر مربع. فبالتالي قدرنا إن احنا نوجد إيه؟ نوجد المحيط والمساحة. فأول خطوة ابتدينا إن احنا نعمل إيه؟ بنراجع المسألة. ان كان لازم، لان هو طبعا مثلث قائم، تستخدم نظريه فيثاغورس عشان توجد ايه؟ عشان توجد الاضلاع بتاعتك. لما استخدمت نظريه فيثاغورس انت وقفت عند المنطقه دي، فهنا انت المفروض بصيت كده ان دي ايه تربيع، وبصيت ان دي سي تربيع، والسي بعيد عن الايه. فاذا لو جيت ان انت تعمل هنا سي تربيع ناقص الايه تربيع، تعملها فرق بين ايه؟ مربعين، بتساوي هنا العدد ده اللي موجود. وابتديت ان انت طبعا بالتحليل بتاعهم اوجدت الناتج بتاعك وصولا الى المحيط والمساحة كما نرى. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.